no use in looking back. Gotta laugh or gotta live, 'cause I'm so over the past, and I'm living it fast. Underneath the cold light, ready for a crazy night. I can hear your heartbeat banging loud like a drum. Let me be your only one. Feel what I feel. I'm addicted to the sound. Turn it loud, just make it play. When the love is all around. ايه سالي، ازيك يا حبيبتي؟ كده برضه يا وحشه من يوم ما اتجوزت ما تساليش عليا. ايه انت مش عارفين ان انا اتجوزت؟ يا حبيبتي اتجوزت، ده انا في الرابع اهو، اسم الله عليا. لا اخرج ايه واجيب لبس ايه؟ ده انا مش قادره اتحرك من مكاني. النهار باكل وجعانه قوي يا اختي، مش مخليه اي حاجه. لا لبس ايه، انا ملبس ما بغيرش من ساعه ما حملت غير الاسدال. الراعي الرسمي للست المصريه الحامل، مش قادره اقوم ولا اي حبيبتي، مش قادره احرك رجلي، بحرك بق اكل بالعافيه. انا ممكن انام كده ولا فاضل لي 5 شهور واولد خلاص على وشك اهو. انا هتصور وابعتلك. كبيره ايه يا بنتي، بطني صغيره لسه ما كبرتش. ده لسه. لا ان شاء الله هجيب 3 توائم، 3 ان شاء الله. بس لازم تيجي السبوع. انا بكره ان شاء الله اخد شنطتي وحاجتي واروح بقى المستشفى اقعد. انا مش قادره اتحرك ولا اقوم، مش قادره. اصبري بس اصبري، الباب بيخبط مش هفتح، انا مالي. لا انا مفهمه الناس كلها ان انا جوه مش قادره اتحرك وهم ما بيدخلوش. هو مسعد بيسلم عليكي قوي. طيب ابقي تعالي لي بقى، تعالي لي واحط لك المفتاح تحت الدواسه لاني مش قادره اقوم. ماشي ازاي يا حبيبتي؟ وانتي جايه والنبي هتشيلي معاكي موز، اصل الوحم جايه عليا بموز وفول، مش فاهمه حامل في قرد ولا ايه. ماشي يا حبيبتي، ماشي. مش قادره. لا خلاص بقى، ما انا قلت لك هروح المستشفى بقى خلاص. يمكن اولي بكره ولا بعده، كده بالمنظر ده خلاص. ماشي يا حبيبتي، ما نجيلكش في حاجه وحشه يا سوسو. ماشي، باي باي. لا يا حبيبتي باي باي، تسلمي لي. انا هحضر لك المواد بقى لحد ما تيجي. ماشي، مع السلامه، مع السلامه.